استما دايتما إيماناين نتبادو تينو غ اليوتيوب يسوس بيدا يجي الدور الدغدون ميكير غماس يجي ورا اللي غير الدغ نساول في أمارك من الروايس شكو زرغي دوان يانا يتمتنخ أرد التران لي كومونتير كليسني مراد ديس اللي كيما غنشكل لي كان سميتو باش شكل غير داريو زرف هاد سكار اون لايف ديريكت السيون صوالغ تران تناقش ولكن غير نيت ما ورقيش اللي باس يغرد نسولف بعض نتنايين ندوينين نيتمتنخ ربما لي تمركاسن نغد ريش سركاس نقرا الروايس اللي سني الروايس كيسن اناون ولكن يواناو إلي نتكيسن تشوفال يسن درجات يسن لي كاتيغوري أصناف أناون كريغة التناو تكون ديالنا نشكلي إلكم غون لي إلين الروايس جماعة إلين الروايس حواش إلين الروايس متزورين الروايس يمارسن نكي غي كارثة والخ ويلي كاني نيتران غومارك من الروايس ورا سوالخ في حواش شكون حواش إيكا يواناو إيكا دا غاناون حتى نتا نقود نغاناون يحواش ماشي غير يعني غير كلي قوت وحيدو صغر الأطلاس غير كلي قوت يا توخت شكون كلي سني خاتي تازورين خت سكلانخ نتمازيغ تاتي قوت وكان يتمنق البعض كيسنا راسني تركاس كلي سنانا وصواب نغدي يا معشار أريد تمرحي ومارد ووال غي كندوي راس تخلطني فلان راس تمركزني فلان ولا تسنق ما فات سوالت راه كيكشم سكر غير الفيديو ربما كيستغربت بزاف يزوار ولا كيستقاقت ولا لين تا سكر فيها تجمعت سولا كيس وزوار ليستني كان يبدا اختي كيرا من السبعينات نض يتسامراو ديال الكومراو د الثمانينات نتا سوكلي زرين القرن الماضي ني غوايكا يوانا وليس تمغن شكون اللي غير الروايس نتنيش قاعد تيسن وانا متخيط تشرحت ولا تيسن تدرت يا ضني يا المجتمع يا ضني يا التغوصة يا ضني غيني لا يوم ضل يا ضني يا العالم يا ضني كان كليسني غيني شراس منو وكانت أمزغي تران اللي مقورنين غير روايس توراد وراك سوالغ غير هيكا يعني يوم نغمات نغلق لغيس اللي اختانتي بدرا لقيت كلشي ونحتاج هذا غنتلسا يتجمعات ني غي شراسو البنسير كتلي قراني السبعينات اللي غينا سترغيخ تا كتلقاو راسيس نطرقاه ماش الحمان سني قوت ماني غني كات نخرط مزلا غير ريقارت نتي تاوي الريح حتى راس تسول لك ناس تنزري نخرط مزلا غير ريقارت نتي تاوي الريح والله رضي يحرق نتي خطور نسنس حتى سول سؤال اللي خصو الماغنت شكون نيغ تما تحيحيت مقورن درقيات البنسيرت ما كان السبب نيغ تغيين نيغ تا البنسيرت ترد تاغم خسي البحور سي يلن درانين غماس مزوضة يقلين عمر يجيوي العمر بالغوت نيغ تحيحيت مقورن أرطانز دارو البنسير واللي طمز دار واللي سينا غماتنا غانيان ديسك طمز تقيس زر إنان تايف كايست الله أعلم تطغيلا اللي سولنا رئيسنا ما كان يسيقاوين غوانيت اللي فكي غاسا أمر كانو راسي تفقوا البنسير يسيقاوين زالي غاس كيسيغ الرباب زرقو فوسي توك الحال هاتي يغنوش كتاق سيتان كلو تمر غسولي فوغريكشم ورطفخلال ورغيسكا وماك ورغيسكا المعنى يغنوش كان تيني وانا شكو نيغ ماغن الوقت اللي غيس يساولو البنسير تيسفس يقرني وين قرن عمر يجوي كيسنغ باد ديسي كيلني ذاك تاليم الله يمكن اللي غيداو تانانو لازوز هاتي لعدونوني كنشي شواغ لان الصافد من دوالي فايت دافع السيد نذكر داري العاطفة ولا داري الحقد ولا خاصة دا خطيان الصافد طيع عمر برغوت
دي قال لي عمر يجوي على اساس ايبزو البنسير سوير نغوان تدري يمكن يدني ذا الا كرانيان غسوير والبنسير غنضم دغوينا اللي القران اللي بقرنين واخا لك نغوينا نشكل لكم غير لكم البنسير قلت لك حتى ينمخ البنسير يقورد الاحزاب السياسيه البنسير يقورد الزعماء السياسيين البنسير يقرا واخا تيغدي نسولو نتا كوك ولكن يقرا لي جورنال يقرا تيصغنين يقرا الجرائد هندرس هذا في الصوره الاتحاد الشراكي يوسيجيس الاتحاد الشراكي تيقرا البنسير الا الحاجه عربي الا الحركه الشعبيه وهربان البنسير اردي تقال بي بي اس عليا حتى اللي غيموت نطاد ايداني عزاتي نغلا حزاب كلوتن البنسير يكون غايونس وغايونس البنسير يقواعي وريني دير غرس غنغ الشيخ بون غنغيسي فيه القوتو ومارك ما خريق الشيخ البنسير العكس إما الشيخ د الوالدين يخش من كان وليد فلنا غرجانس ولا تنرحمن يا غيموت يا نورا دي غليس ولا كيكيس ولا كيف ربي كدار كل نروح النار ولا رزق انت داخل كله يطون نخ ولي قال المعتقد نس غير الميت إنك انت يفكايس يا من صغير وريقي تمين تخلفان تفمس تنيتيو ضاهي البنسير ما يمكنش هادشي ما يمكنش الساد العاطفه غير نورتي لين كور داري وداري كرا الناقه ولا جمال غول بنسير ولا غايت مزوضه ولا غايت مانيا نقول لي مزيغ نقول لي تمازرت ولكن قل الحق ولو على نفسك باش تعيد هذا يضاهي هذا وذاك يهضر ويمكن يسف واللي قالين العفارت قال فيا وماك نغديت المعنى يفكت سيدنا عمر قال كلوت الطرحامي غيموت نوش كان طيار زوار تسبوتي بدرغ الوالدين تكشن تستقميت حتى غنوري ماري امريكات ايت نيت الا ما كان يتزل ورق كلانا الدوقي ملك الدوقي حوز الغربي شغل امريكان الدوقي سمون الغربي سمون السلاسوس هذاك يحوز الغرب يسمون شغل امريكاني كرزن نغلب حريق صويورا خماس كيني ترينامو يسرد نسي سلمان يني يخطا اي تينا السفل غدارس ولا اختار لي كاملين ولا هي توكت هو ماكن اي ناس بواسنا نلقى العقل غير فرخنا ديك من علينا غينا غير غير زملا غاس التاريخ يستناس ولا قلم الكبر وينا غير اللي فلاس تربى الشلوحات والان واللي بقى ديما زلنا الطاق يعمر ولاني بزيزين وسيتي كيس نلقى المسكين انت قال خليه صوير بالعقل رسول برما خوتي يسلم وانا وين راه كيس كنسر سكت اني خرت تسكرتي هادو الطرا هذا يتنيت الا غاد غسوير نغوا ولكن هيدا يقول غلق قبر يقفز كيانو مارك ياش كيدار يطبر يوري غير الناس نقصيتها وها ومين ها المعتقدين نقصن ها الدين اخوان ترجع الميت كيفك غيني قادا غياو يغدا نكشبس غير نورا غدير خصنا نكون موضوعيين واقعيين نكتشف العاطفه نكتشف المسائل وكان نتا علاش نير ويمكن اللي تعجبني شي تعجب يعني ربي نقدر نتفاش ولكن نتفاش نتي قال الواجبات درت ويمكن نتي قال الواجب ورفلاقي واجب واجبيات لا هادسلك مغيان بنادم اللي ديفكان كرا راه سرسي الطرحين اما هي تفكير ولي التنين الخزعبيله تاري ركاي تلعن ركاي تسبو ركاي تزي كل ما الدين خرينا سيورتني تولون كيكيان هذيك البنسير للدرغ ماشينا بيتي يتلي غتفرجن يناس يسنتك ما فوري درك انا هي خطر يا هنا كران تغرقنا راس نسيليف ني غاسغي كاني قال الحق اللي تنيت ولا ما رقنوني قد سولو في الويناخ ها غيدينا تختا طيا ما سقيسينا طيا دينا كيس اهنوش دي موري كاس لي غيمي كنشان يسنسل المور نكابر فيها نورات تيني غنكينا يقال نكدت لوح الطيارات اذا غي الصياغ عن سرية المقارنة سنلي العقل نحيد العاطفة القلب غي فلان ودارنا هذا سورف غايلو ريقي إلا غير بلاصة النص إلا تسقفلت النص إلا غود غار النص إلا دارس وجدود النص إلا دارس ولي تيرا ولكن أنت ورنا مركز أنا مش قل راسك أنا مدياز كل غير راسك قل لي لا يغدو مين
هاتي غتنتستي غنقول لك لوح ترى تفتو 0.001% غير كا غيلا مالا نطفات 1% 2%. ايوا تسيديت ولا ما كاين لا الروايش اللي كاينين زوغ انا اللي تنتغلا هادو اللي كيترئيس نهائيا من دار البلا دوك الزين صنضم يسكشنا البن سير تيشجعان. ايوا وريسين يتحرف وريسين يمس وريسين ودار صقرد لا رياح اللي غابدا تدوار غير تدوار الالحان اذا نتشكت ايدنيت يضاهي الله يرحم باباك إلهان سرسنتين هنوري مكين أيتسني كيرت أتسقدت سيدي ربي سيدي مبارك تنميرت راون الزريغ غيلا أتسيك ديالغ هذا فغ السرفاتي شوية شمكزو دمسالا نورات نت التاريخ أي السرف نايت ما من غيلا مني غير اللي راون الزريغ اختلي الحاج طلغاتي الحاج حماد تيحوقلو تورتيت اللي قامتي كانتي نتما زيرت نتا أتبير كون كان يقل ربي غيان الباز أتبري كانوا ولي الأيام قروديا كون كان يقل ربي غيان الباز سمعت هاد الدرس فولكين تينا تنطوقلو وين تلي السفيف التوفيق إلا راهو نزريخ تين بوسالم اللي سونني غول بنسير واخا تالي إنا خواسي في بوسالم واخا وتزمي مزيان أي تسولف.
كانت يا تقصيتاد ونظر مقور الحاج محمد والحسن جاحود اللي سيسلغا غماس وسيف نبو سلم تنميرت ار تسفيف تاضني ار المقررني ار كون بهرس نمير خياتنا ايوزنون ارتكليتيرن